هذه إبيزود جديدة فيها exercice corrigé بالنسبة للديفلوبمون ليميتي باش نشوفوا fonction équivalente ناخذ exemple ونخدموا عليه comment déterminer une fonction équivalente à une autre fonction comment déterminer une fonction f est négligeable à fonction g وعندنا exercice développement limité au voisinage de 0 باش نشوفوا un exemple كيفاش نخدموه نرجعوا من بعد l'intro. بالنسبة للفونكسيون équivalente خديت l'exemple هو question شي يجي يقول لك montrer que f est équivalente à g ويعطيك ال f يعطيك g de x donc عندنا احنا هنا f de x égale à 2x moins x plus 1 و g de x هي 2x moins 2 ويقول لك بين لي اللي f est équivalente de g en x0 égale à 0 et x0 égale à 1 c'est-à-dire باش تشري انت الليميت في x0 في المرة الأولى في 0 والمرة الثانية في 1 باش تبينها équivalente قلنا يلزم تكون الليميت de f de x sur g de x lorsque x tend vers x0 doit être égal à 1 يلا بينا نشوفوا l'exemple الأول avec x0 égale à 0 donc je dois chercher la limite lorsque x tend vers 0 de f de x, il est 2x carré moins x plus 1 sur 2x moins 2, il est g de x. نشوف est-ce qu'il égale à 1 ولا donc أول حاجة باش نشريو الليميت قلنا نعوضو بالزيرو عندي 2 fois 0 c'est 0 moins 0 plus 1 من فوق قاعد لي 1 donc هنا هذا كله c'est 1 من اللوطة donc عندي 2 fois 0 ça fait 0 moins 2 تقعد لي moins 1 demi. Donc, moins 1 demi هو différent de 1 donc نجم نقول f ماهيش équivalent c'est-à-dire هكا l'équivalence السين نتاع l'équivalence ماهيش équivalence وين في x0 الزيرو فوالا هكا باش نكتب نقولو f n'est pas équivalent de g au point x0 égale à 0 هكا باش تكتب باهي في x0 égale à 1 je dois chercher la limite de f de x sur g de x اللي هي 2 نعوض 2 fois 1 ça fait 2 2 moins 1 plus 1 ça fait 0 من فوق ومن l'autre 2 fois 1 ça fait 2 2 moins 2 0 0 c'est 0 قلنا c'est une forme indéterminée قلنا كي تبدا forme indéterminée شنو نعملو وعنا أكثر من ميثود أن نحلو بها الليميت هذه كان انت مازلتوا ما تعرفوش كيفاش نحلو فورم انديتيرميني دونك تلقاو اللين لهنا بحذا الاي باش تخرج تو تمشي تشوفوا كيفاش نحلو الفورم انديتيرميني دو تيب 0 سير 0 سينون عندي انا لهنا الفونكسيون اف شنية هي سي فونكسيون بولينوميال الفونكسيون جي زاد سي فونكسيون بولينوميال دونك يبداو دو فونكسيون بولينوميال ويكون اون فونكسيون راسيونيل والا عدد كسري بلوتو كسر يعني مقام اسمه بسط على مقام دونك شنو ناخذ البليو دوغري هذايا اكس لهنا بليو دوغري نتاعو هو 2 ولهنا هي 1 دونك ونعوض من بعد دونك عندي الليميت دو 1 2x كاري سور 2x اول حاجه باش نسامبليفي ب 2 من هنا ب 2 من هنا تقعد لي x كاري سور x زائد باش نسامبليفي بالاكس من هنا والاكس هذه تقعد لي x نعوضها بال 1 هي 1 دونك لقينا الليميت lorsque x tend vers 1 de f de x sur g de x égale à 1 شنو نجمو نقولو f est équivalent de g في البوان x0 égale à 1 voilà باهي تعداو يلا للفونكسيون négligeable comment montrer une deux fonctions sont négligeables donc عندنا كيف ال f de x égale à x carré moins 1 و g de x égale à 2x moins 1 قال لي déterminer que f est négligeable au point x0 égale à 1 donc pour montrer que f et g sont négligeables je قلنا نعملو limite lorsque x tend vers x0 x0 لهنا هو 1 de f de x sur g de x doit être égal à 0 donc يلا بينا نخدمو limite في ال 1 تاع f de x sur g de x نعوض ال 1 au carré تقعد لي 1 1 moins 1 ça fait 0 من فوق من l'autre 2 fois 1 ça fait 2 2 moins 1 هي 1 donc 0 sur 1 تعطيني 0 voilà donc je نجم نقول f égale epsilon de g c'est-à-dire f est négligeable à g ولا devant g باهي يلا بينا تو نشوفوا un exemple في الديفلوبمون ليميتي au voisinage de 0
قال لي الكاستيون جي يقول لك établir un développement limité de f en 0 ولا au voisinage de 0 à l'ordre égal à 3 c'est-à-dire ال n لهنا وإلا يقول لك à l'ordre n ومن بعد يقول لك ال n égal à 3 à l'ordre 3 يعني وقت اللي نوصل ل 3 نقف. دونك شنو هي الفونكسيون اللي عندي لهنا؟ عندي ال f دي x اكوات égal هي اللوغاريتميك نيبريان de 1 plus x sur 1 plus x au carré. باهي لهنا باش تقول لي ملوطة مسيو عندي 1 plus x au carré c'est un produit remarquable لازم نحلو؟ لا ما تحلوش، خليه كيفنا كيك، خاطر احنا توا نخدمو في الديفلوبمون ليميتي. في الديفلوبمون ليميتي حاول كيما رينا في الابيزود اللي فاتت او زاد تلقاو اللي انا هنا بالنسبه اللي ما شافش الابيزود اللي فيها لي فونكسيون اوزيال يلزمنا نلقاو التيب نتاع 1 بلس اكس على بيسونس الفا لهنا، ولهنا عندنا التيب نتاع لوغاريتميك نيبريان دو 1 بلس اكس. فوالا دونك احنا زاده نعرفوا اللي الديفلوبمون ليميتي نتاع اللوغاريتميك نيبريان شفناه زاده في الابيزود اللي فاتت كيف ال 1 بلس اكس على بيسونس الفا افيك هنا الفا ايكال 2 شفناه كيفاش نخدموه. باهي اسهل حاجه انك تبدل الفونكسيون خاطر باش تلقى انت عدد كاس يعني اكسبرسيون تاع الديفلوبمون ليميتي نتاع اللوغاريتميك نيبريان باش تقسمه على الاكسبرسيون تاع ال 1 بلس اكس على بيسونس الفا باش تصعب عليك الخدمه. دونك اسهل حاجه شنو نعمل اني نهز المقام الفوق، كي نهزو الفوق شي تولي هذه الكل تقعد كيف ما هي اللوغاريتميك نيبريان دو 1 بلس اكس فوا هذا كي يطلع الفوق تولي لي اكسبوزون 2 هذه تولي لي موان 2 1 بلس اكس اكسبوزون موان 2. واضح؟ دونك عندك القاعده اللي تقول لك 1 sur a à la puissance n هي 1 sur a à la puissance n هي à quoi égale هي a à la puissance moins n على a à la puissance moins n. هذه a voilà super. باهي أول حاجة باش نخدم الديفلوبمون ليميتي نتاع اللوغ de 1 plus x à l'ordre 3 au voisinage de 0. اش معناها؟ قلنا احنا القاعدة نمشي ناخوها من الفونكسيون اوزيال هي x plus x carré sur 2 plus x3 sur 3 plus θ x3. علاش حبست في 3؟ نورمالمون كنت نكمل نعمل موان x4 sur 4، لا نحبس يلزمني في 3. علاش؟ خاطر قالي à l'ordre 3 كي نوصل 3 نقف. لو فرضنا انه انا ما عنديش مثلا ما عنديش الاكس 3 مثلا لهنا، باهي خليوها الفازة هذه باش ما تدخلوش بعض كم بويسك نكمل كيف نهار. لهنا ديما نزيدك الكونتيتي نيجليجابل اللي هي تيتا اكس كيوب خاطر قال لي الوردر 3. باهي توا نتعدى نخدم ال 1 بلس اكس اكسبوزون موان 2 هذه سو لا فورم دو 1 بلس اكس على بيسونس الفا افيك الفا هي ايكال موان 2 لهنا. دونك نمشي نعوض بالاكسبرسيون تاع développement limité de 1 plus x à la puissance alpha, il y a 1 moins 2x, moins 2 facteur de moins 2 moins 1 sur 2 factoriel fois x carré, moins 2 facteur de moins 2 moins 1 facteur de moins 2 fois x exposant 3 sur 3 factoriel, plus θ x3. علاش زاد حبست لهنا؟ خاطر هو طلب مني à l'ordre 3. كان طلب مني الوردر 4 نزيد نكمل. دونك هذا كله ما تحيروش، هذه كلها موجودة في القاعدة في الابيزود اللي قبل هذه في الابيزود تاع لي فونكسيون اوزيال. باهي سهلة برشا. اون فيت انا لهنا وصلت للريزلتا هذيا نحطها نكادريها باش تبدا الخدمة نتاعي واضحة وكل. هذه نتاع اللوغ دو 1 بلس اكس. دونك قعدت لي هذه باش يلزمني نجمع عندي دي بارونتيز وكل. دونك لهنا هذا 1 moins 2x sur 1 moins 2x. عندي لهنا entre parenthèses moins 2 moins 1 هي moins 3 moins 3 fois moins 2 هي 6 6 sur 2 factoriel 2 factoriel à quoi égal هي 2 fois 1. donc 6 sur 2 à quoi égal هي 3x carré. voilà هاي 3x plus 3x carré. باهي توا نحسبوا entre parenthèses عندي moins 4 moins 2 moins 2 هي moins 4 fois moins 2 moins 1 يعني moins 3 moins 4 fois moins 3 ça fait 12 12 fois moins 2 ça fait moins 24
moins 24 sur 3 factoriel 3 factoriel كوت égal هي 3 fois 2 fois 1 هي 6 يعني moins 24 sur 6 à quoi égal هي moins 4 donc هذا الكل moins 4 x3 voilà هاي moins 4 x3 plus θ x cube هذه هي الريزلtat نتاع 1 plus x exposant moins 2 نكادريها ونحط دونك تو واش باش تعمل باش تاخذ هذه تاع اللوج باش تاخذ نتاع الان وتضربهم في بعض خاطر عندي انا هذه فوا هذه دونك جبتهم الزوز وضربتهم في بعضهم تو واش قعد لي باش نعمل الديفلوبمون كيف باش نديفلوبي باش نديفلوبي الاكس على الان الاكس على 2 اكس الاكس على 3 اكس انسي سويت كيف موان اكس كاري سير 2 باش نديفلوبيها انسي سويت دونك اكس فوا 1 هي اكس x fois moins 2x هي moins 2x carré x fois 3x carré هي 3x cube و x fois moins 4x cube هي moins 4x à la puissance 4 et à la puissance 4 قل وين يلزمني ناخذ في 3 دونك à la puissance 4 هذه moins 4x à la puissance 4 ما نكتبهاش جملة هكا علاش أنا وقفت لهنا. Faites attention là, tu dois respecter l'ordre. لكن لقيت développement يفوت l'ordre نتاعك من غير لا تكتب. باهي تعداو للثاني. Donc moins x carré sur 2 fois 1. Donc on dit moins x carré sur 2. Donc moins x carré sur 2 fois moins 2x. عندي moins par moins تولي plus c'est ça. تولي 2x à la puissance 3 sur 2. Ah 2x à la puissance 3 sur 2. Donc base simplifiée de 2 من فوق. باهي وعندي moins x carré sur 2 fois 3x carré voilà باش تولي لي x carré x4 donc c'est pas la peine باش نقعد نحسب فيه voilà تعدل الثالث x cube sur 3 fois 1 تقعد لي x cube sur 3 x cube fois moins 2x باش تولي لي لهنا x4 c'est pas la peine باش نقعد نضرب هذا الكل donc ما تنساش ديما plus θ x cube alors تو باش نجمع الاكسوات اللي وحدهم هذوما تقعد وحدها الكاري باش نجمعهم مع بعضهم عندي هذه موان 2 اكس كاري و موان اكس كاري سور 2 نجمعهم مع بعضهم وعندي الاكس كيوب هذوما نجمعهم مع بعضهم على هذا وهذا وهذا تجمعهم مع بعضهم فات اتونسيون رد بالك تجمع دي اكس ويبدا البويسونس نتاعهم ماهوش كيف راهو غالط هكاك باهي دونك عندي الاكس تقعد اي اكس moins 2x carré moins x carré sur 2 هذه واحد المقامات باش تولي لي هنا moins 4 sur 2 وهنا moins 1 demi ça fait moins 5 demi x carré وعندي 3x carré ولهنا 2 من فوق و 2 من اللوطة تولي لي x سامحني 3x cube plus x cube plus x cube sur 3 واحد المقامات الكل sur 3 باش تلقاها 13 sur 3 x cube plus θ x cube. Voilà, هذا هو الديفلوبمون ليميتي نتاع الفونكسيون دو لوغاريتميك نيبريان دو 1 plus x sur 1 plus x au carré au voisinage de 0 à l'ordre 3. Voilà هكا كيفاش تخدم الديفلوبمون ليميتي. كملنا لي زيكزارسيس ان شاء الله نكون واضح في الاكسبليكسيون نتاعي. كان فما حاجه ما تنساوش ونيزيتي با انكم تكتبوا كومنتير في تحت الفيديو هذا والا في الباج فيسبوك زاد كلاسروم والا على انستغرام. دونك ميرسي بوكو اللي تابعتوني ميرسي بور لايكي الفيديو كان عجبكم بور بارطاجي زاد ميرسي كان بارطاجيو لي زيكزارسيس هذوما لصحابكم خاطرهم مستحقينهم. كيف كما زلت ماكش ابوني في الشانل نتاعي ابوني وانزل على الكلوش هذيك كناقوس صغير باش ما يفوتك حتى فيديو. نشوفكم ان شاء الله في ابيزود جديد. إلى اللقاء.